البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بالف خير ومبارك عواشركم. حنا دابا على ابواب العيد ان شاء الله، عيد الفطر، الله يدخلوا عليكم بالصحه والعافيه علينا وعليكم يا ربي امين. كتعرفوا في عيد الفطر لا بدا من الحلويات، لا بدا من شويه ديال الشهيوات. الحمد لله دوزنا رمضان بخير وعلى خير هذا العام. ودابا غادي نوري لكم الحلوه اللي هي كتجي لذيذه وسهله، اللي كنحتاجوا ليها لاده. كما كتشوفوا هاد لاده كتخرج لينا تقريبا الا جمعنا الخليط كتخرج لنا 3 ديال الشكل ديال الحلوه. من بعد غادي نوري لكم كنحتاجوا لاده، كنحتاجوا 4 ديال البيضات، واحد الكيس ديال الفاني، وجوج خميرات حمرين، وكنحتاجوا سكر كلاصي ماشي سنيده اللي خاشين، سكر كلاصي، وجوج كيسان ديال الزيت ما عامرينش بحال هكا كما كتشوفوا، وكنحتاجوا دقيق على حسب الخليط. ودابا غادي نبداو. كما كتشوفوا درنا دابا الزبده لاده هنايا، وكندلكوها حتى كتطلق مزيان. كنزيدوا ليها سكر كلاصي، جوج كيسان سكر كلاصي، نسيت ما قلت لكم، جوج كيسان تقريبا سكر كلاصي، بحال هاد الكيسان اللي درنا فيهم الزيت تقريبا. وكنخلطوا كلشي، ومن بعد غادي نزيدوا البيض. ودابا كنزيدوا البيض كما كتشوفوا، وغادي نزيدوا حتى كيس ديال الفاني، ونخلطوا كلشي، وكنبقاو على هاد هكا حتى كيندمج الكل. وكنزيدوا ليه الزيت، ونزيدوا الكاس الثاني، ونخلطوا الكل. ومن بعد غنزيدوا الدقيق والخميره، نزيدوا الخميره حتى شويه، وندمج الكل. غادي نكبوا الدقيق اللي بقى لينا، الدقيق على حسب الخليط كما قلت لكم، وما تكونش قاصحه بزاف، ديما تخلوها رطبه شويه. نزيدوا ليها الساشيه، ومن بعد نخلطوا كلشي. من بعد غادي نوري لكم. ها هي قسمناها على 3 كما كتشوفوا، خبيناها بالسلوفان باش كتبقى لنا رطبه. دابا غادي نهزو شويه، غادي نوري لكم الحلوه الاولى. كناخذوا واحد شويه د العجينه كنديروها في الميكا كما كتشوفوا باش كتكون ساهله لينا. كنسرحوا لينا العجينه وكنديروا بحال هاد الطريقه، كنستمروا حتى كتسرح لينا العجينه. نقلبوا وها هي العجينه ديالنا. من بعد ما سرحناها قطعناها بهذا القلب. انا عندي هذا الشكل ديال القلب، درنا ليها بحال هكا. يعني ملي كديروها في الميكا كتجيكم بطريقه سهله، ما كتلصق لكم ما والو. وها هي كيفاش كتهزوها كتجيكم سهله كما كتشوفوها. نقرب لكم الكاميرا. كنحطوها وكنستمروا على هذه الطريقه حتى كنساليو، وحده مسدوده وحده محلوله. من بعد غادي نزوقوها. ودابا غادي نوري لكم الشكل الثاني. بعد ما سالينا الشكل الاول، دابا غادي نبداو في الشكل الثاني. غنهزوا العجينه الثانيه، غنهزوا واحد شويه، غنديروا على شكل غريبه. نهزوا واحد شويه، وديما نبداو نسدوها هكا بالسلوفان باش كنحافظوا عليها وكتولي لينا رطبه. كنديروا فيها على شكل غريبه بحال هكا كما كتشوفوا، كنحطوها. نوريكم ثاني المره الثانيه. كنديروا بحال هكا وكنحطوها. كنستمروا على هذه الطريقه حتى كنكملوا. ودابا وعندي الشكل الثاني كما كتشوفوا. سرحت العجينه ديالي، كنبقى نستمروا بحال هذه الطريقه حتى كنساليو الشكل ديالنا الثالث عفوا كما كتشوفوا. كنهزوا واحد شويه، ها هي كنحيدوا لها الوسط وكنحطوها. كنستمروا على هذه الطريقه. من بعد ما طيب غادي نوري لكم كيفاش ولات. وها هي الحلوه من بعد ما طابت. كنهزوا الشكل الاول، كنديروا ليه شويه ديال الكونفيتير هكا، كنديروا هكا كما كت. وانا ديجا خديت هذا درت فيهم الشكلاط، راه كيتباعوا في الاسواق. غادي نهزو وحده، غادي نهزو شويه د الكونفيتور غنديروه في الجنب باش يلصق فيها كما كتشوفوا.
ومن بعد كنلصقوها من الفوق بحال هكا، وكنزيدوا ليها شويه ديال الكونفيتور من الفوق. انا كندير الكونفيتور عادي، ما كنديرش داك الناباج والكليكوز، كندير شي حاجه طبيعيه اللي غادي تستافد منها الجسم ديالي. ومن بعد غندوزو للشكل الثاني اللي هو الغريبه. انا عندي خديت اصلا الحليب دفيتو شويه، كنغطسو الغريبه غير واحد شويه، ومن بعد كنديروها في الشكلاط. وكنديروها في الشكلاط بحال هكا، وكندردروها في الكوك. وهي الحلوه ديالنا كما وريت لكم، يعني واحد العجينه كتخرجوا فيها 3 ديال الاشكال. بالنسبه لهذه التزيين ديالها ما وريتهاش لكم، منين طابت درت عليها سكر كلاصي ما حدها سخونه، ها درت الشوكولاط كحل وسطها، هاد سديتها وكطلع على هذا الشكل كما كتشوفوا. يعني راه جد سهله وبسيطه وكتذوب في الفم، وخصوصا الطريقه ديال بالنسبه ديال الكوكو الشوكولاط الا درتوها في الحليب دافي كتخليها تكون رطبه من الداخل. وكنتمنى ان الحلوه ديال العيد تكون استفدتوا منها، ويا ربي تعجبكم يا ربي، ويدخل عليكم العيد بالصحه والعافيه وكما تمنيتوا يا ربي امين. كنتمنى الفيديو ديالي اليوم اللي عجبكم ان شاء الله تخليوا لي التعليق ديالكم باش ان شاء الله نلوح لكم فيديوهات اخرين، وعما قريب غنلوح فيديو اخر على البريوات معمرين باللوز ان شاء الله. واي حاجه بغيتو نلوح لكم تخلوها لي في الكومونتير ان شاء الله. وكنتمنى لكم عواشركم مبروكه، وشكرا بزاف، وانا كنبغيكم بزاف.